السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كصبحتوا لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين. كما تشوفوا اليوم راني نضت بكري شويه وقلت نتمشى شويه نشموا الهواء ديال الصباح، وقلت علاش ما نخرجكمش حتى نتوما معايا. ونتمنى خواتاتي هذا الفيديو يعجبكم وتقبلوا عليا وخليكم معايا. شوفوا خواتاتي راني تمشيت شويه في بلاصه الرياضه، وراني بغيت نصور لكم وراني مع الناس يتمشاو تما وكل شيء، حتى الرأي ديالهم تاع اللي ما يبغيش باش يمكن لي نصور يعني تما فاش كنت نجرب شويه في بلاصه الرياضه. ايوا دابا راني عييت شويه، راني جلست ريحت شويه. ايوا غادي ندوركم معايا. هانتوما كما تشوفوا خواتاتي الورد زوين تبارك الله ما شاء الله، الدعوه مبرده زوينه، اصبحت الدعوه شويه مبرده، الطبيعه كما تشوفوا زوينه. صافي كما تشوفوا خوتي، راني خوتي وخواتاتي دخلت بلاصه اللعاب ديال الدراري. ها هويا دايرين هنا لابيسين، هنايا ما دايرينش فيه الماء خاوي. هانتوما ايوا خوتي قبلوا عليا، راني عاد راني نتولف مع الكاميرا وكل شيء. المهم قبلوا عليا هادشي اللي راني ندير. الله يرحم الوالدين الله يجازيكم بخير. ايوا حرا طبيعه تبارك الله زوينه، يعني كما تشوفوا هنا هاد الشجر بحال النخل هنايا. هذه هنا الهنديه راها منوره، تشوفوا الهنديه زوينه، الشجر ديال الكرموس. المهم غارسين تبارك الله كل شيء هنايا، مع الدعوه صبحت زوينه تبارك الله، مخضره. كاينه لا شمس لا والو، هكا فينا نشوفوا تبارك الله زوين. هنايا فاش يلعبوا الدراري العاب، بلاصه الالعاب تشوفوا. هنا غرسينا هاد الوريدات هانتو تشوفوا. هنا هاد الكازو كتشوفوا تبارك الله الدعوه زوينه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هنا راهم دايرين ديك الرشاشات ديال الماء فين يسقيو هاد الكازو. واحد المشيشه خواتاتي الطبيعه زوينه تبارك الله ما شاء الله. نتمنى هادشي يعجبكم. الله يعاون. هانتوما كما تشوفوا خواتاتي راهم هنايا راهم يزبروا يقطعوا هاد الشجر. هانتو تشوفوا راهم يقطعوه ان شاء الله، راهم ينقيو هاد الجرده زوينه. نتمنى خواتاتي هادشي يعجبكم وتقبلوا عليا. الله يعاونو. انتم كما تشوفوا تبارك الله شي زوين ما شاء الله. نتوما تشوفوا
كي تشوفوا بلاصه الالعاب ها هي زوينه. شوفوا هاد الوريدات كي دايرين زينتهم. وهاد الوريده خوتي وخواتاتي راني نهديها لكم من كل قلبي. راه نتوما عزازين وغالكم غاليين بحالكم بحال هاد الوريده. وسمحوا لي على الهضره وعلى كل شيء. ها نتوما كما تشوفوا خواتاتي طبيعه زوينه والهواء ديال الصباح. الانسان يخرج وليداته ويخرج حتى هو يشوف الطبيعه. الهواء ديال الصباح زوينه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله زوين هادشي. الجوده زوينه كلشي تبارك الله فيها مخضر. هانتوما كما تشوفوا هي الدعوه زوينه الكازو تشوفوا تبارك الله. الانسان يخرج وليداته يدورهم ويشوف الدعوه زوينه تبارك الله. هنايا الربيع ما شاء الله زوين. هذيك الدفله بحال هكا النخل. هانتوما تشوفوا تبارك الله شي زوين ما شاء الله. الطبيعه تبارك الله غزاله. شوفوا هاد الشجره هاد الخضيره نديرو هنايا غنصبوها هاد البيضات الصابونه ان شاء الله تجي زوينه. تشوفوا هاد الخضار دايرها رشمه زوينه. ايوا نتوما كما تشوفوا خواتاتي الطبيعه زوينه والهواء ونتمنىكم كما تشوفوا خواتاتي. راني ما كرهتكمش حتى نتوما تكونوا معنا هنايا مفوجين. واللي بغى يجي مع الحبابي يجي لعنا يفوج داخل الوطن وخارج الوطن. اللي بغى يجي عندنا مع الحبابي المهم يفوج ويتسارع عندنا هنايا. والخوات والاخوات ايوا نتمنى لكم الصحه وشر زيق يا ربي وضو البصر. نتمنى لكل واحد يا ربي شر زيق. والصحه اخوتي هي كل شيء. الانسان اللي كان عنده الصحه ديالو عنده المال الدنيا كامل. هادشي اللي كاين اخوتي. كما تشوفوا اخواتاتي هذه راها العطرشه. شوفوا تبارك الله منوره ديك النوار ديالها جاي زوين. ايوا اخواتاتي انايا خرجت وبغيت نتوما نخرجكم معايا وندير فيكم الحماس باش نتوما تخرجوا هكا الصباح. واخا انا ما نخرجش واخا اخواتاتي انا ما نخرجت انا نعكاز. وها الصباح راني درت الحماس باش راني خرجت. وتا نتوما اخواتاتي ندير فيكم الحماس نتوما تبقاو تخرجوا. والهوا ديال الصباح زوينه يعني مزيانه للعينين ومزيانه للقلب الطاقه كامله. ايوا خواتاتي الانسان يخرج يفوج يبدل الجو ديال الدار على برا. والهوا ديال الصباح زوينه ما كاينش بحالها. الانسان يخرج ما يعقش. نتوما كما تشوفوا خواتاتي شوفوا الطبيعه زوينه وهاد الجليسه زوينه.
الانسان يمنظر لعويناتو وقلبو، الانسان يفوج بحال هكا. الطبيعه ديال الصباح زوينه هكا في الجرده، يبدل الجو ديال الدار مع الجو ديال برا زوين ونقي، ولا الهواء نقيه ديال الصباح. ونتمنى كل واحد يخرج هكا يفوج، الطبيعه زوينه. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، نتمنى لكم الصحه والرزق، ونتمنى لكم الفيديو ديال هذا النهار يكون عجبكم. وشجعوني اللي يدخل اول مره لقناتي، شجعوني وقبلوا عليا على هذا الفيديو. راني غاديه درجه بدرجه. والله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير، ورا نتوما عزاز وغاليين.